السلام عليكم، واش la famille؟ قبل لا ندوي الفيلم ديالنا، ما تنساش partager ديال الفيديو مع الاصدقاء ديالك وتخلي معاك شي like وشي commentaire زوينه، وطاقي ليا صاحبك تا هو يتفرج في هذا الفيلم. كنبداو الفيلم ديالنا مع هاد جوج طوبيسات اللي غادي يكونوا غادي للمدرسة في الطريق، وهنايا الطلاب غادي الرحلة وفرحانين وكلهم كيهضروا مع بعضياتهم وكيتضاربوا مع بعضهم بالمخاد، وكان الجو زوين. وهنايا واحد البنت بحدا اللي سميتها سوكو كانت كتكتب في واحد القصيده، وجوج ديال البنات قالوا لها اجي لعبي معنا وخليك من الكتابة تاع القصيده، وحيدوا ليها الدفتر ديالو وطيحوا ليها القلم باش كانت كتكتب. وهنايا هبطات باش تجيب القلم ديالها، غادا تضرب واحد العاصفة في الطوبيسات بجوج، تقسموا من النص ديالهم وتقسموا كاع الطلاب اللي كانوا الا سوكو، هي اللي نجات من هاد العاصفه، حيت هي مني هبطات تجيب هذاك القلم ومن وقفات شافت الطوبيسات طار لهم النص ديالهم، والاصدقاء ديالها تا هما طار لهم النص ديالهم ديال الجسم ديالهم وتقطعات وتصدمت من هادشي اللي شافته. هنا غادا تكون جاية واحد العاصفة اخرى، سوكو حسات بها وهبطات لتحت وتدرقات بسرعة ونجات من هاد العاصفة وكتب لها العمر جديد. وهاد العاصفة غادا تقطع الاعمدة تاع الكهرباء، ومن الطوبيسات وقفوا هي نزلات ومشات كتجري على الطريق وكتشوف الاصدقاء ديالها اللي كانوا في الطوبيسات تاني منتشرين على الارض، وبقات كتجري وهي كتغوت. هي غادا تكون جاية من وراها واحد العاصفة اخرى، وغادا تشوف قدامها واحد ربعه ديال البنات غاديين في الطريق، وغادا تشد من وحده منهم وطيحتها على الارض، وهذوك البنات الاخرين ماتوا من العاصفة. وهنايا سوكو نقذت الحياة ديالها والحياة ديال هذيك البنت، وما دازش بزاف ديال الوقت غادا تكون هذيك البنت ودعت الحياة وبغات تنقذ واحد الشباب كانوا راكبين على الدراجات ديالها. وهنايا سوكو بقات بوحدها وبدات كتجري بسرعة في الطريق، ووصلت واحد النهار وشافت بنادم منشور، وكانوا الطلاب هذوك. وسوكو غادا تغسل وجهها بالماء ولبست واحد اللبس جديد وغيرت اللبسه ديالها القديمة اللي كان فيها الدم ومشات على الطريق. ومني بقات غادا على الطريق وصلت المدرسة ديالها غير البنات، والصدفه ان هذوك البنات لابسين نفس اللبسه. سوكو غادي نعرفوا ان البنات اللي كيعرفوا سوكو، ولكن سوكو ما قالت لهم والو على العاصفة اللي ضرباتو البنات اللي كانوا معاها، حيت هي مازال مصدومة بهذاك الشيء اللي وقع ليها. وهنا غادي نشوفوا صديقتها اللي سميتها ايكي، وغادا تسلم عليها وقالت لها يلا المدرسة، ولكن مستغربه وكتشوف راسها هي وايكي نفس المدرسة. وهنايا كنشوفوا ايكي مقلقة على صاحبتها سوكو، سولتها مالكي شنو طاري، قالت لها واش ما عقلتيش عليا، راه حنا صحابات ديما كنا كنكونوا مع بعضنا في المدرسة. هنا سوكو هبطت الارض حيت كانت الرياح، ولكن هاد الرياح كانت عادية. وهنا ايكي قالت لها انت فيك شي حاجة ماشي طبيعية، وشدات منها حتى وقفات ومشاو للمدرسة، ولكن سوكو ما كانتش فاهمه حتى شي حاجة هادشي اللي وقع لها. وهنايا غادا تكون الرياح عاوتاني وهي غادا تبرك على الجري، ايكي غادا تكون كتجري من وراها باش تهدنها وقالت لها راه ما كاين والو من هادشي اللي كيوقع. سوكو غادا ترتاح شوية، والمعلمين ديالها عرفوا الحالة ديالها وغادي يتعاملوا معاها حيت هي طالبه عندهم. ولكن مني سوكو ايكي بقاو بوحدهم، سوكو غادا تسولها واش انا بصح طالبه هنايا، ايكي قالت لها اه. سوكو تفكرت داكشي اللي شافتو في الصباح وكان هذاك غير حلم، وبدات كتعاود ليها على الرياح اللي قتلات الاصدقاء ديالها، وهي كتعاود ليها ما كانتش قاده تتنفس من الصدمة. وايكي غادا تشد منها وداتها عند السرجم باش تشم شوية ديال الهواء، ورات الرياح في الجو، الرياح كانت عادية ماشي خطيرة، وخلاتها تخرج يدها من السرجم، وهي تهدنات من عرفت ان الرياح عادية. وهنايا بزوج بيهم غادي يبداو يضحكوا حيت هادشي اللي كيديروا فيه غريب. وايكي قالت ليها راه انت عندك فقدان في الذاكرة ديالك، هذاك الشيء علاش انت ما عرفتينيش وما عرفتيش المدرسة ديالك. وهنا غادي نمشيو عند الاصدقاء ديالو وبداو كيضحكوا مع بعضهم، وغادي يخرجوا من المدرسة ومشاو للغابه وهما فرحانين مع بعضياتهم وكيلعبوا. سوكو كانت فرحانة بزاف، والعكس من شوية من كانت قبيلة شافت في الصباح كان مجرد الحلم ونسات وما بقاش كتفكر فيه. وهنا الاصدقاء ديالها وقفوا عند البحيرة باش ياخذوا النفس ديالهم، وبدات كتعاود ايكي الاصدقاء ديالها على الحلم ديال سوكو، قالت لهم الرياح اللي قتلات الاصدقاء ديالها. وهنايا صديقته مرين غادا تقول لهم يمكن هادشي اللي كيوقع يقدر يكون بصح، حتى انا قريت واحد الكتاب وكاين البلايص اللي كيوقع فيهم بحال هكا، ولكن الاصدقاء ديالها ما غادينش ياخذوا الموضوع بجدية انها غير كتخربق. وهنا غادي يشوفوا واحد المخدة على الارض وهزوها وبداو كيلعبوا مع بعضياتهم. وسوكو غادا تشوف واحد جوج ديال البنات واقفين قربات ليهم، سوكو بدات كتشوف فيهم وكتضحك، ولكن المفاجاة هي ان هذوك البنات غاديين يختفيو. وهنا يارين غادا تقول لسوكو الا بغيتي تغيري هذاك الشيء اللي فيك خاصك تنسيه وما تبقايش تفكري بزاف، وضحكي مع راسك ونشطي معانا. سوكو غادا تفكر في هادشي اللي قالت لها صاحبتها. وهنايا كنشوفوا سوكو ايكي راجعين للمدرسة ودخلوا للحصه ديالهم، وسوكو غادا تشوف واحد المخدة على الارض وهزاتها من الارض وعطاتها لايكي. وهنا الاستاذة ديالهم غادا تطلق عليهم النار وما كاين غير التقنبيل والتفرشي. كاع البنات اللي كانوا تما تقسموا الا ايكي وسوكو هما اللي بقاو عايشين، والمعلمه ديالهم هادوك كاع كيغيبوا على الحصة ديالهم، وكانت ناوية تقتل سوكو، ولكن غادي يبانوا واحد جوج ديال البنات ونقدوها وداوها وهربوا. وحتى لهنا غادي نكون وصلنا لنهاية الفيلم ديالنا. نتمنى الملخص ديال الفيلم يكون عجبكم، ما تنساش partager ديال الفيديو مع.